سلامتك. الله يسلمك. تفضلي. بيني. هات كراسي. هات كراسي عبد. ايوه صور بها. السلام عليكم. عليكم السلام. صباح الخير. صباح النور. هات كراسي عبد. سلام. انتي. كيف تصور؟ ما شاء الله بجنن. والله مبسوطة. ان شاء الله مليحة. الحمد لله. ايه محلى. يا ريت كل يوم زي هذا. يلا مش عن اليوم وبكره ها. مبسوطة؟ طبعا الحمد لله. ان شاء الله بجنن. ان شاء الله يا حبيبتي بتصور بينا. زمان انا بدي اياك اشوفك والله. يا الله والله العظيم بدي اتعرف بيك واشوفك زمان. والله بحياة الله كل يوم توفيق بدي اشوفها. يا ريت واتعرف بيك. بس كنا بدنا دولية بدي اشوفها. بتصور شوي. ليه محلات؟ الو هو انا بنفس المخيم. الو بننام شيك بسام عندنا. هلا بتنامي؟ جايين الجيش مرتين طلعونا بالشارع واتكلوا عز وهي لحالها. اعتقدوا ايش؟ تكلوها. انا كنت سوالة جندي ايش بدك العز يعني هو زرير وكمان مش مكلوب والجندي يعني بقول ابوه ارهابي او اذا شاب يعني مش ارهابي هسه بصير ارهابي كمان سنة وسنتين لازم تاكلوه بدل بسجن معنا. خاف يصير زي ابوه. من خايف على توفيق انا هذا الاشي والله خايف عليه لانه ما لا ارهاب ولا اشي هو بس عم انه بروح وبيجي على المدرسه واشي صار شاب كبير بيعتقلوا قاعدين امبارح بكوا هون بالحاره طيحت بالسهل. شرام الارهاب احنا ارهابيين؟ لا مش ممكن. واحد بالعالم هذا مقاومة مشان عرضهم وحقوقهم وحرية يعني العالم بيقولوا ارهابيين يعني كله العكس هسه الحكومات عنصريات انتم الابطال يعني بدكم حقوقكم يعني هذا شيء مظبوط طبيعي. كل دمعة كل نقطة دم فيها ثمن ما ودع شيء راح يلقى من جديد مهما طال الزمن. عينك يا شعب الصامد يا شعب الصامد مع بعض نكافح وخلصنا خلصت خلاص 48 واحنا متغلبين من 48 يعني طلعنا اولاد صغار هالكد يعني ابو 5-6 سنين هذا احنا ختيرنا وجوزنا اولادنا واولادنا صاروا اختاريه بيعرفوش الوطن ولا بيعرفوا شو بلادهم ولا بيعرفوا شو حياتهم ما فتحوا الا بالمشاكل واحنا الحمد لله رب العالمين ناكل مهما كان يعني تعلمنا على ضرب الطين زاد عن الواحد بده هذا لا خليه يضل بوطنه يموت هون ولا يطلع برا بجنة صامدين ان شاء الله وخليه شران يجيب كل دباباته يضرب. احنا مش طالعين احنا هون ميتين بفلسطين. فلسطين جنة العالم جنة الروحية والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله شاطرة قوية بالسياسيات. احنا بنقول عنها ارهابيه حصرت عليه مش ممكن احنا لا احنا مش ارهابيه طبعا في كثير ناس الشعب برا عارفين انتم الابطال يعني وعارفين انتم بدكم يعني حريه وحقوق الانسان وسلام وكل شيء بس المشكله الحكومات مش الشعب. شفتاش يعني قبل الحرب بالعراق يعني عجزت كثير ناس المسير يعني مسيري ومسيرات يعني ضد الحرب وضد الاحتلال أكثر من 2 مليون يعني بالأوروبا بس المشكلة الحكومة ما سمعت يعني الكلمة من الشعب
هذا المشاكل. بس في كثير ناس برا عارفين يعني كيف انتم موانات وكيف يعني حياتكم وكيف الوضع تحت الاحتلال. كيف المعيشة تبعتنا. حياتنا صعبة. هاي حياتنا صعبة بس بأمر الله اللي نتقوى عليهم وننتصر عليهم إن شاء الله. ودت لك بوسة. يلا بوسها. ما شاء الله. شو هذا؟ خلص. Over 3,500 Palestinians have been killed in the course of this intifada. يوسف استشهد هو كان فوق نايم بالبيت صحي لقى الجيش بالمخيم من طيارة ضربته هون بإجره. الله يرضى عليه. بمن كلام احنا كل اللي طلبنا من الناس من الامم المتحده ومن اترك الحاله اللي راح الله يرضى عليه ويسامحه. بدنا اطفالنا اللي طالعه تعيش. هاي الاطفال اللي دايره بالشوارع مش حرام عليهم؟ 10 ايام فيش مدارس، فيش عندهم اشي اللي يعملوه الاطفال. كل النهار دايرين بين القبور. ليش؟ لانه احنا اولادنا تيتموا. ابني 20 يوم دشروا. زياد ابوه دشروا 20 يوم عمره. ليش احنا تيتموا اولادنا؟ هم قاعدين على الكراسي ولكم يدعموهم. احنا بدنا يدعمونا هم بيعرفوا شو معنى كلمة الدعم. احنا بدنا اكل ولا بدنا شرب. ان الطفل هذا يتسلح بقاوم. منين بدهم يجيبوا الاطفال هاي؟ يمشي ملاكي توكل الاطفال. هسه بيحلوش لما يقتلهم واحد. هذول اطفالنا طول النهار بالشوارع. It is in the midst of so much death and loss that an insistence on life becomes the ultimate form of resistance. In a context where every aspect of life is controlled by a brutal occupation, to exist is an act of defiance. Aruba is a 24-year-old PE teacher who had been engaged for 4 years to Ra'id, a fighter who was wanted by the Israelis. In the years following the massacre, the remaining fighters in the camp have been assassinated, arrested, or forced into hiding. Despite the risks of Ra'id coming out of hiding, they decided to go ahead and get married. Two of Ra'id's brothers, also fighters, had already been assassinated. Aruba held their pictures on the day. The tragedy of the situation is never absent, not even on a wedding day. A volley of gunfire outside caused a moment of panic, until it turned out to be Ra'id's friends celebrating his wedding. Ra'id was arrested a year later, weeks after the birth of their first child. He now faces life imprisonment.
life is very ephemeral, that our presence here, you know, is transitory, that people live and people die, and because of the ephemeral nature of life, because of its short span or long span, you know, depending I think on what place you're born into in the world, that it's so very necessary as human beings of conscience to stand together, you know, to fight together, to struggle together, and to really bear witness, I think, to a period of history that we're going to look back on, I think, or you know, our great-grandchildren will look back on a few generations down the line with incredible deep shame that the sound barrier around what is going on in Palestine wasn't broken. You know, that Palestinian blood has become cheapened to the point that it's expendable, that the narratives, you know, of people here have been silenced, you know, that they haven't been spoken to the outside world, that we haven't listened, that we haven't fought hard enough. And I've become very aware through my time here that I cannot disconnect myself from it. It's not something that I want to do. I feel very passionately committed, you know, both on an ideological level in terms of the injustice of this situation, but also on a very deeply personal level to friends that I've come to love here, you know, the Nawals and the Abu Shadis and the numerous people, you know, who have played a great, I think, role in my life for the past couple of years. I can't close my eyes to them, you know, I can't rest comfortably when I'm out here if I'm not doing something, you know, in terms of campaign work or advocacy work or interviews or public meetings or something that I feel is doing their pain, you know, their tragedy justice, that speaks of their resilience, you know, the incredible resilience with which they still manage to endure, you know, to live their lives, to create spaces of beauty and joy within all of the tragedy. بحبك يا